الحمد لله ذي الفضل والنعم ذو الجود والكرم، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حضورنا الكريم، سلاما كعد القطر والرمل والحصى ونبت الصحارى والنجوم الشواهد، سلاما يباري الريح مسكا وعنبرا ويعلو بها بالود فوق الفراقد، وأهلا كما هب الأسير المعطر وإلا فمسك طيب النشد أكثر. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ما تعاقبت على الأسماء وحروف الإعراب وحركاته. أهلا وسهلا بكم في ثالث لقاءات مهرجان نسائم الربيع في عامه الأول، والذي هو تحت شعار حياتك فرصة. إنه فصل الربيع الذي ينتظره الناس لينعموا بلطف جوه وسحر منظره، وفيه تغنى الشعراء قديما وحديثا. ونذكر هنا بيت الشاعر البحتري: أتاك الربيع الطلق يختال ضاحكا من الحسن حتى كاد أن يتكلما، في قلب كل شتاء ربيع نابض ينبض بالعطاء بمجالسة العلماء. ما أجمل نسائم الربيع مع علمائنا ومشايخنا الفضلاء، حيث ننهل من علمهم وهديهم وسمتهم، فهم مناراتنا وقدواتنا في هذه الحياة بعد النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام. ونحن في هذه الليلة في لقائنا الثالث ضمن لقاءات مهرجان نسائم الربيع نلتقي مع عالمنا العالم الرباني فضيلة الشيخ المحدث أبي إسحاق الحويني حفظه الله، فليتفضل مشكورا مأجورا. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. افتتح الإمام البخاري رحمة الله عليه كتاب الرقاق من صحيحه بحديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. كتاب الرقاق مأخوذ من اسمه، أو يفهم المعنى المقصود من الكتاب ومن أحاديث الكتاب من عنوانه. الرقاق جمع رقيقة، والمقصود بكل الأحاديث التي أوردها الإمام في هذا الكتاب، وكذلك الكتب التي سميت بهذا الاسم، المقصود بها هو حياة القلب. كتب الرقاق لمن يسأل كثيرا ما هي أفضل الكتب التي يرقق المرء بها قلبه، كلما قسى قلبه اتجه إلى هذه الكتب. كل كتب السلف المسندة، وأنا أقول مسندة على وجه الخصوص، التي فيها الأخبار والآثار بحدثنا وأخبرنا، التي سميت بهذا الاسم مهمة للغاية،
ومن جرب أن يقرأ فيها سيعلم قيمتها. من أفضل كتب الرقاق الجامعة الممتازة في هذا كتاب الرقاق لعبد الله بن المبارك، الإمام ابن المبارك، كتاب الرقاق للإمام أحمد بن حنبل، وكتاب الرقاق لهناد بن السري ولوكيع بن الجراح ولأبي داود السيستاني ولأسد بن موسى، وكتاب الرقاق أيضا للإمام البيهقي رحمة الله عليه. في كتب كثيرة في الرقاق، لكن ميزة هذه الكتب أنها تنقل لنا أقوال السلف وأخبار السلف بأوجز عبارة، لكن سبحان الله مؤثرة للغاية. يعني مثلا خذ هذا القول لبلال بن سعد رحمة الله عليه، كان يقول: لا تنظر إلى صغر الذنب ولكن انظر إلى من عصيت. شوف الكلمة نصف سطر، لكن كيف يكون وقعها عليك إذا قرأتها؟ لا تقل هذا ذنب صغير، ولكن انظر إلى من بارزته بهذا الذنب الصغير. طبعا مش مفهوم الكلام ان ما فيش صغيره وكبيره، لا، في صغائر وكبائر يعني، لكن هو يريد ان يعظم لك كيف عصيت الملك في سلطانه وتحت بصره وتحت عينه وهو يراك وانت لا تملك شيئا، ومع ذلك كيف تجرأت وفعلت. له اقوال كثيره، مثلا قول الحسن البصري رحمه الله، قال: إنهم وإن طقطقت بهم البراذين وهملجت بهم البغال فإن ذل المعصية لا يفارق وجوههم أبى الله إلا أن يذل من عصاه. يعني ما تبص في بني آدم ده هو راكب إيه؟ راكب طيارة، راكب سيارة، راكب إيه؟ ما تبصلوش في الموكب بتاعه، قدامه ناس ووراه ناس وعن يمينه ناس وعن يساره ناس، لا تنظر إليه في هذا. إنهم أن طقطقت بهم البغال. طقطقت، تعرف البغل، دايما الناس اللي هم رعاة البغال أو الفرسان يعملوا للفرس من تحت حدو عشان الحافل بتاعه بيتبري من كتر اللي ماشي على الأرض، فيجيب حدوة حديد كده ويدقها في رجله من تحت، سواء كان حمارا أو كان بغلا أو كان فرسا. فالحدوة الحديد دي طول ما ماشي تعمل طق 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 وانت ماشي كده. فهو يريد أن يقول: إنهم وإن طقطقت بهم البغال، تمام، وهملجت بهم البراذين. البرذول نوع من الفرس المطهر اللي له ماشية معينة تشبه الرقص، اللي هي الكبر يعني بتاع الخيل يعني، تمام. إنهم وإن طقطقت بهم البغال وهملجت بهم البراذين، جمع برذول، فإن ذل المعصية لا يفارق وجوههم أبى الله إلا أن يذل من عصاه. تمام. وتقرأ في مثل هذه الكتب الجليلة يعني مثلا قول الحسن: هانوا عليه فعصوه ولو عزوا عليه لعصمه. ما عصاه هؤلاء إلا أنهم سخطوا من عين الله، فلذلك سهل عليهم أن يعصوه. إنما لو عزوا عليه وكان لهم قدر عنده تبارك وتعالى لعصمهم أن يختلفوا هذه المظالم أو هذه الذنوب. الكلام زي ما انت سامع أنا أراه شديد الوقع برغم من قصر العبارة والكلام. كتب السلف كلها كده، كلام قليل المباني كثير المعاني. كتب الرقاق أغلبها هكذا. تجد كتب الرقاق مثلا في كتب السنن ومصنفات الصحاح وغيره. البخاري عمل كتاب الرقاق في الصحيح، الإمام الترمذي عمل كتاب الزهد، وكذلك ابن ماجه عمل كتاب الزهد، والدارمي عمل كتاب الرقاق. دي كتب في داخل سنن، داخل سنن زي سنن ابن ماجه، سنن الترمذي، عقدوا فصلا أو كتابا اسمه كتاب الرقاق. الإمام البخاري
صاحب براعة في الاستهلال، عنده براعة لما يفتتح كتابا من الكتب أو يختتم كتاب من الكتب، عنده براعة كده. يعني مثلا ننظر إلى صحيح البخاري نفسه، أول حديث فيه وآخر حديث فيه، كيف افتتح الكتاب وكيف ختمه. أولا افتتح صحيحه بكتاب اسمه كتاب بدء الوحي، والكتاب ده لا نظير له في أي كتاب آخر، هو عن البخاري بس فقط. كتاب بدء الوحي، وأحاديث قصيرة حوالي 7 أحاديث تقريبا يعني. وختم صحيحه بكتاب التوحيد. ما بين بدء الوحي والتوحيد هناك كتب كثيرة، كتاب الإيمان وكتاب العلم وكتاب الوضوء والصلاة والزكاة والجنائز إلى آخره. فضل ماشي في الأحكام الشرعية التكليفية اللي مطلوبة من المكلف، سواء في صلاة أو زكاة أو طهارة أو جنائز أو حج أو بيوع أو إلى آخره، لحد ما وصل لكتاب التوحيد. أنهى صحيحه بكتاب التوحيد. أول حديث في البخاري إنما الأعمال بالنيات، حديث عمر بن الخطاب، وإنما لكل امرئ ما نوى. آخر حديث في البخاري حديث أبي هريرة، كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. إيه دلالة أول كتاب وآخر كتاب، ودلالة أول حديث وآخر حديث؟ أول كتاب وآخر كتاب يريد أن يقول: إذا أردت أن تخرج من الدنيا، ما هو ده آخر كتاب في البخاري، المفروض بعديه خلاص خلص الدنيا. إذا أردت أن تخرج من الدنيا على التوحيد فعليك أن تبدأ في كل أمورك بالوحي. آدي ما بين الكتابين، ده بدء الوحي أول كتاب، وآخر كتاب التوحيد. ليه؟ لأنه ما ثم لا يوجد إلا وحي أو هوى، ما فيش غير الاثنين دول، ما فيش وسط. قال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك، ده الوحي، فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، أو ده الهوى، ده القسيم، قسيم الضد، الهوى قسيم الضد، تمام؟ ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا، هو ده الوحي، واتبع هواه، ده قسيم الضد. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، هو ده الوحي، ولا تتبع الهوى فيضلك. فهو إما وحي أو هوى، ما فيش غير الاثنين دول. فإذا كنت تريد أن تكون عبدا لله عز وجل، تلقى ربك يوم تلقاه بوجه أبيض، فابدأ في كل أمورك بالوحي. لا تجيب لي رأيك ولا رأي فلان ولا علان ولا الكلام ده. لا تعبد الله لا بهواك ولا بهوى غيرك، إنما تعبد الله عز وجل بما أنزله عليك، إما من قرآنا أو على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم في السنة التي هي بيان للوحي. دي أول حاجة في الملحوظة، كيف لماذا بدأ البخاري كتابه بهذا وهذا. طيب ده الكتاب. طب الحديث، أول حديث في البخاري إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فما كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. يريد أن يقول لك: كل الأبواب والأحكام والأعمال التي ستندو خلف هذا الحديث يلزمها نية. كل عمل بلا نية مردود. إن شاء الله حتى توقع الأرض تاخذ قشة من على الأرض، تبنى من على الأرض، إن لم يكن فيها نية فلا اعتبار بها، لا يعبأ الله بها.
ده البداية. كأنه قال كل الأحاديث والأحكام والآراء والسلوكيات كل حاجة تختص بالعدل في الدين يلزمها نية في الأول، إشارة إلى عمل القلب اللي هو أصل الحياة وسر الحياة في القلب، مش في البدن خالص يعني. البدن ده جاي تبعه، إنما الحياة في الحقيقة حياة القلب. فالقلب كما قال أبو هريرة رضي الله عنه: القلب ملك البدن والأعضاء جنوده، فإذا طاب الملك طابت جنوده. لأجل هذا كان عقد القلب عمل لوحده كده، حتى بدون ما تتحرك من مكانك. أنا قاعد على الكرسي أهو، لا إيدي اتحركت ولا رجلي اتحركت ولا لساني اتحرك ولا أي حاجة، قاعد بس كده أهو. تمام؟ مجرد عقد القلب وأنت قاعد كده أهو عمل، بل هو أشرف العمل، ولذلك يؤاخذ الله عز وجل به، لأن طبيعة الملك كده، الملك طبيعته كده، عمله مؤثر. يعني تخيل مثلا أي رئيس دولة، أي ملك، أي أمير، أي حد، لو اتخذ قرارا ما وكان جائرا ظالما، ألا يشقى به كل العباد؟ طب خلي مدير عام، خلي أي حد اتخذ هذا القرار، من يشقى به؟ أقل الناس اللي هم تحت سلطانه. لكن طبيعة الملك أو الرئيس أو الرأس يعني لأنه مؤثر للغاية، كل كلمة منه تشقي. اتخذ قرارا مثلا بأن كل واحد الصبح مطلوب منه ضريبة 1000 درهم الصبح، كل صبح 1000 درهم. طب في ناس معهاش، بس قراره نافذ، لأن وراه سلطة تنفيذية هتنفذ، فمن لم يدفع كذا فعقوبته كذا. طبيعة الرأس مؤثر. عشان كده الليث بن سعد لما سألوا حاكم مصر آنذاك قال له: قل لنا، يعني قل لي حلنا إيه كحكام، يعني إيه وضعنا يعني؟ قال: إنما أنت كرأس العين، إذا تكدرت العين تكدرت السواقي. رأس العين يعني إيه؟ يعني المنبع. المنبع ده زي النيل مثلا عندنا، النيل ده بيروح فيه عشرات الآلاف من الترع الفرعية، بس المية جاية منين؟ جاية منه. فلو أنت عايز مثلا تسمم المية تمام؟ هتعمل إيه؟ تروح لرأس العين، تروح عند السد العالي بقى، تقوم تحط السم مثلا أو تحط الحاجة اللي أنت عايز تحطها، تقوم تنتشر في كل القنوات، لكن ما تجيش على قناة فرعية وتحط لي فيها الحاجة دي. زي ما ضبطوا واحد في رأس العين هناك في النيل من عند أسوان كده، وكان في حاجة زي استاكوزا أو أخطبوط أو حاجة كده بياكل الثروة السمكية. لو راحوا فضة الزريعة من أول النيل تاكل كل الثروة السمكية اللي ماشية في الترعة. تمام؟ الحاكم كده أو الرأس كده، كما قال الليث بن سعد: إنما أنت كرأس العين، إذا تكدرت العين تكدرت السواقي. القلب كده بقى. عشان كده عمله كان مؤثرا وحده، حتى ولو لم تنفعل الجوارح لمقتضى القلب. ودليل على ذلك آيتان. الآية الأولى قوله تبارك وتعالى: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. هذا أراد فقط، لم يفعل، ما راحش الحرم وقال لك نعمل حزام ناسف ولا نعمل قنبلة ولا مش عارف ايه، لم يتحرك عضو من أعضائه، لا إيد ولا رجل ولا أي حاجة. تمام؟ قال لك هنروح نخرب الحرم ونقتل الناس وبتاع، زي الفتن اللي كانت بتحصل من بعض الناس كده.
ربنا عز وجل قال ومن يرد فقط انعقد قلبه على هذا ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. الآية الثانية إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. يحبون فقط، مجرد إن هو بينه وبين نفسه كده وانعقد قلبه قال لك والله أنا نفسي أشوف مثلا المناقبات دول في مثلا في الآداب، يظبطوهم في شقة، يظبطوهم في بتاع، يتعلموا يعملوا أي حاجة، يتفضحوا على رؤوس الأشهاد. مجرد ما يخطر على باله وينعقد قلبه أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا كانت عقوبته كما قال الله عز وجل لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. إيه السبب في كده؟ إن ملك البدن انعقد على الفعل حتى لو لم تنفعل الجوارح لمقتضى هذا الفعل. عشان كده كانت الحياة الحقيقية هي حياة القلب. عقد الأئمة هذه الكتب صيانة لهذه المضغة النفيسة التي رصد الشيطان كل حاشيته لاختطافها. الشيطان في النهاية لا يريد إلا قلبك، باختصار يعني يحط لك على كل مكان شيطان يريد أن يختطف هذه المضغة، فأنت خلي بالك منها وحاسب عليها كويس. الإمام البخاري كعادته كنا في براعة الاستهلال بدأ بإنما الأعمال بالنيات عشان يقول لك كل الأعمال اللي جاية دي أو المطلوب منك لابد أن يتدخل قلبك فيه عشان تبقى معتبر عند الله. تمام؟ فده جاب لك حديث إنما الأعمال بالنيات. وختم صحيحه بحديث أبي هريرة. الحقيقة يعني لما هداني الله عز وجل إلى هذا الكلام الذي أقوله أنا لم أقرأه لأحد خالص يعني، وأرجو أن يكون صوابا. يعني إن كان صوابا فمن الله تبارك وتعالى، وإن كان خطأ فمني من الشيطان، والله ورسوله بريئان منه، أعوذ بالله منه وأستغفر الله منه. لما جعلت أتأمل لماذا ختم البخاري صحيحه بهذا الحديث بدا لي هذا المعنى الذي سأذكره لكم. قال الله عز وجل في سورة العنكبوت إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة أفضل الأعمال كلها يعني. والفحشاء والمنكر اسمان جامعان لكل معصية وكل خروج عن الصراط المستقيم، يا فحشاء يا منكر. فأعلمنا ربنا تبارك وتعالى أن من أكبر الدواعي التي تنهاك عن الفحشاء والمنكر الصلاة. أن تقيم الصلاة، مش تلقوا الصلاة. تبقى رايح تصلي زي الموظف عايز يثبت حضور، إنه حضور وانصراف، لكن يدخل المسجد يصلي يطلع منه زي ما صلى. لم يزدد بالصلاة إيمانا، وإذا كان عنده حاجة مخالفة ما يسيبهاش، وإذا كان على ذنب ما بيعزمش إن هو يسيبه، ككثير من الناس يطلع من الصلاة زي ما دخل. لا، المقصود إقامة الصلاة. فإذا أقام الصلاة كما أمر فإن من ثمراتها أن تنهاه عن الفحشاء والمنكر. طب أنت عايز حاجة تنهاك عن الفحشاء والمنكر أقوى من الصلاة، قال لك ولذكر الله أكبر من الصلاة في النهي عن الفحشاء والمنكر. الذكر إنما يتبع المحبة. إذا أحببت شيئا أكثرت من ذكره. وأنت عايز تعرف أي حد بيحب حاجة معينة
هتلاقيه دايما لازمه في كلامه الحاجه دي، دايما يحشرها في الكلام بتاعه. اي حاجه اي حاجه. فانظر الى الحديث الاخير ده، كلمتان خفيفتان على اللسان حبيبتان الى الرحمن ثقيلتان في الميزان. ايه الكلمتين دول؟ سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. في اخف من كده؟ لكن حبيبه الى الله، يحبها ويحب قائلها. ثم هي اذا وضعت في الميزان لا يضاهيها شيء. عشان كده الامام البخاري ختم صحيحه بهذا أن الذكر أعظم ما يتحلى به المرء بعد ما ينفذ ما أمر به من الأحكام الشرعية من صلاة وصوم وزكاة وإلى آخره، ويستصحب قلبه فيها زي ما احنا قلنا. قال لك بعد كل ده يبقى الذكر فوق كل ده، فوق عملك. الذكر فوق عملك. ليه؟ لأنه مربوط بالمحبة، ملتصق بالمحبة، محبة الله تبارك وتعالى. الإمام البخاري صاحب البراعة في الاستهلال افتتح كتاب الرقاق بهذا الحديث الجليل الرائع الذي اختصر لنا كثيرا من الآفات التي لا يعرف كثير منا السبب فيها. فنقل قوله صلى الله عليه وسلم كلمتان نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. يعني مغبون؟ أصل الغبن إنك تشتري بالغالي وتبيع بالرخيص. ده أصل الغبن. تشتري البضاعة بالغالي يبقى خسرت فيه لأن مش ده سعرها، تمام؟ وتبيعها بالرخيص خسرت فيه، يبقى سواء بتبيع أو تشتري خسران. هذا أصل الغبن. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول هناك نعمتان أكثر الخلق خاسر فيه. إذن القليل من الناس والذي يربح فيها. النعمة الأولى الصحة، والنعمة الثانية الفراغ. أنا شو التكييف أسوي يؤذيني، فلو نخفف بس التكييف شوية جزاكم الله خير. النعمة الأولى الصحة. فرب صحيح ليس عنده فراغ، ورب فارغ مريض. فإذا أنعم الله تبارك وتعالى عليه بصحة وفراغ، أكبر نعمتين كما قلت، ممكن يبقى صحيح بس ما عندوش فراغ، مش فاضي، ليل نهار شغال. وربما يكون فارغا لا عمل عنده بس مريض ما عندوش صحة. فإذا اجتمعت النعمتان على أحد فينبغي أن يعلم أن الله تبارك وتعالى أعطاه أغلى نعمتين، وكأنه
وكأنه لهذا أقسم الله عز وجل في غير ما موضع بالوقت، فقال تبارك وتعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والضحى والليل إذا سجى والفجر وليالي العشر والعصر إن الإنسان لفي خسر. ده كلها حلف بالأوقات، حلف بالأوقات. كم مرة ربنا عز وجل حلف بالوقت اللي هو ملخص حياة الإنسان أو رأس ماله الحقيقي، الجوهرة التي يقتنيها المرء هي الوقت، مدة عمره. قال صلى الله عليه وسلم في كتاب الرقاق، برضه البخاري رواه في كتاب الرقاق: أعذر الله إلى عبد بلغه 60 سنة. أعذر ضد عذر. إيه الفرق بينهم؟ الهمزة دي اسمها همزة الإزالة، إذا دخلتها على الفعل اتقلب المعنى للعكس. تمام؟ عذر أي قبل عذره، أعذر أي رفض عذره. تمام؟ وعد يعني وعد مفهومة، أوعد عكسها. في الحديث قال صلى الله عليه وسلم: إذا وعد الله عبدا فهو منجز له ما وعد. إذا قال لك إذا فعلت كذا سأعطيك كذا، سيعطيه ما وعده. وإذا أوعد فهو بالخيار، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له. يبقى أوعد ضد وعد ولا لا؟ زي عذر وأعذر. تمام؟ فدي اسمها همزة الإزالة، أي أنها تزيل المعنى بتاع الإيه؟ بتاع أصل الفعل. أصل الفعل عذر، لما تحط الهمزة على عذر تبقى أعذر، تبقى العكس على طول. فالنبي صلى الله عليه وسلم هنا يقول: أعذر الله أي قطع عذره ولم يقبل منه اعتذارا إذا بلغه 60 سنة وبقي على ضلاله وشروطه عن ربه. خلاص خلص عليه. تمام؟ والعلماء يذكرون في تفسير قوله تبارك وتعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. أولم نعمركم قالوا بلغه 60 سنة، وجاءكم النذير أي الشيء بعلامة إن أنت خلاص يعني هتودع، مجهز حالك عشان تمشي، اللي هو إيه؟ إذا الشيء غزا مفرق الإنسان. تعالوا نعمل دراسة جدوى لحياة الإنسان. قال صلى الله عليه وسلم: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 وأقلهم من يتجاوز ذلك. أغلب الوفيات ما بين 60 ل 70، من أول ما يكون لحد 60 سنة أغلب الوفيات. إذا طول في العمر شوية يبقى لحد 70. أقل الناس اللي بيتجاوز 70 ل 80، وأقلهم 80 ل 90، وأقل الأقل من 90 ل 100، وأندر من الكبريت الأحمر فوق 100. تمام؟ نعمل دراسة جدوى. أي واحد فينا، كل اللي قاعدين دول وكل اللي بيسمعوني النهارده بيعملوا دراسة جدوى. دراسة الجدوى يعني الفعل اللي أنا هعمله ده هيعود عليا بالنفع ولا بالضرر؟ طب بالنفع قد إيه؟ وبالضرر قد إيه؟ طب الضرر محتمل ولا لا؟ طب النفع ده هيكفيني ولا لا؟ لازم يعمل كده. مفيش بني آدم يرفع قدمه من على الأرض ويحط قدمه
إلا بدراسة الجدوى. لما أرفع قدمي ده وأحطها هنا كويس بالنسبة لي ولا هروح في داهية؟ إذا كان هيضره ما يرفعش قدمه ويحطها هنا أبدا. حتى الحيوانات عندها دراسة الجدوى. يعني جماعة الفلاحين زي حالاتي كده، لما كنا يركب الحمار مثلا وعايز يعدي قناة كده، قناة مية أو قناة حتى لو ما فيهاش مية، وعايز يخلي الحمار يعدي القناة دي، يقفز من فوق القناة. تعرف الحمار لو وزنها في دماغه وعرف إنه هيقع في وسطها، والله لو قطعت جلده بالعصاية ما هينط أبدا ولا يعدي إطلاقا. وسألونا أنا رايح مين يعني؟ ياما ركبنا الحمار واشتغلنا عليه وبتاع والكلام ده. فلا يمكن عايز يعدي الآلية دي علشان خاطر البر الثاني، مستحيل يعدي. تمام؟ لو انت راكب سياره وبتجري بسرعه وجات قطه قدامك، بتعمل ايه القطه؟ عشان تحفظ حياتها ترجع واضح من سلوك القطه سواء هترجع ولا هتيجي ولا بتاع انها عايزه تستنقذ حياتها. تمام؟ فأي حد بيعمل دراسة جدوى، مفيش حد يخلو دراسة الجدوى أبدا. طيب أغلى شيء أنت تملكه قطعا حياتك، الوقت، العمر، مدة حياتك على الأرض، ده أغلى شيء تملكه، أغلى بضاعة. طب تعالوا نعمل دراسة جدوى للبضاعة دي. هنفترض إن في إنسان هيموت سنه 60 سنة. إذا وقف بين يدي الله غدا عن كم سنة يحاسب؟ تعالوا نحسب. قال صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن 3، الصغير حتى يكبر. إذا أنت معافى تماما ولا يجب عليك القلم لحد ما تبلغ على كم سنة تقريبا؟ من 12، من 10 ل 12 كده، وساعات ممكن تزيد شوية تبقى 13 14 كده يعني. تمام؟ آدي 12 سنة راحة، مفيش حساب عليك فيهم. لو نمت في 60 سنة 8 ساعات في اليوم، آدي 20 سنة. 20 و12 32. يتفضل لك كم سنة من 60؟ 28 تقريبا. جميل. ممكن الإنسان يمرض، ياخد له 2 3 4 5 6 مريض، لا بيهش ولا بيلش ونايم على السرير ولا بيعمل أي حاجة، وما بيظلمش حد ولا بيعمل أي حاجة. ممكن وقت نومه يطول مثلا. يعني قد في النهاية بعض الناس يؤاخذ بين يدي الله يوم القيامة عن 20 سنة بس. تمام؟ نعمل دراسة كده بقى. إذا اللي هتحاسب عنه بين يدي الله 20 سنة. طيب الجدول اللي أنا هقولها بقى، 20 سنة دي تناسب 20 سنة عذاب. خليك تتمتع، خليك رئيس العالم، مش رئيس دولة ولا رئيس قارة ولا كذا، العالم كله أنت رئيسه. تمام؟ خلي واحد وصل لفرعون اللي قال أنا ربكم الأعلى. تمام؟ اللي هو ما فيش أكثر من كده بقى. ما مرض يوما قط، ولا غضب يوما قط، ولا احتاج يوما قط. قول كل ما يخطر على بالك من المميزات لهذا البني آدم. تمام؟ مات، هيؤاخذ بين يدي الله عن 20 سنة. أول ما يدخل القبر بتاعه هيتعذب بقى، هيبتدي يعذب. ده يتحمل 20 سنة عذاب في مقابل 20 سنة نعمة، فضلا عن القبر مش 20 سنة بس. أين القبور من عهد عاد؟ أو اللي بيعذب من أيام نوح عليه السلام يعذب حتى الآن إلى أن تقوم الساعة، ثم يساق إلى جهنم في الآخر. ده كله عشان إيه؟ 20 سنة. خليها 60 سنة مش 20، خليها 60 سنة.
الإنسان يعذب 60 سنة، يعني يقبل أن يعذب في مقابل عمره العاشر 60 سنة 100 سنة 200 سنة 300 سنة، خليه يعيش العمر ده كله. مثلا يعني في زمان نوح عليه السلام ظل فيهم 1000 سنة إلا 50 عام، يعني 950 سنة يدعو الناس. إذا أعمارهم كطولها إيدي، اللي بيدعو الناس طولها إيدي. يعني مرة يعني بعض العلماء وهو بيتكلم على القصة دي قال لك يعني أيام نوح عليه السلام ممكن تلاقي الولد بيرضع وسنه 80 سنة، إذا كان عمره 950 سنة ولا 1000 سنة، يطلع واحد يقول عيل تايه سنه 100 سنة اللي يلاقيه يجيبه مثلا. النبي عليه الصلاة والسلام قال كده: لا يزال الخلق يتناقصون إلى يوم القيامة. آدم عليه السلام كان 60 ذراعا طوله، فلا زال الخلق يتناقص حتى رأينا الأخزاب دول. فكان الخلق زمان زي آدم عليه السلام، واخد بالك؟ فلا يستطيع المرء مهما كان ممتعا أن يعذب طرفة عين، ما يستحملش. قال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا فيغمس في النار غمسة واحدة، ثم يقال له: هل مر بك نعيم قط؟ يقول: لا والله ما مر بي نعيم قط. ده غمسة واحدة، ده غطس وطلع، مش غطس وقعد في جهنم والعياذ بالله، لا غطس وطلع. وبعدين سئل هذا السؤال: مر بك نعيم قط؟ شفت يوم راحة؟ اتمتعت يوم في حياتك؟ قال له: أبدا. نسي كل شيء بلفحة من النار، لفحة واحدة. ثم يؤتى بأبأس أهل الدنيا الذي ما رأى خيرا قط، حياته كلها شقى وعذاب من يوم ما وعى على الدنيا لحد ما مات. فيغمس في الجنة غمسة واحدة، نعيم الجنة. ثم يقال له: هل مر بك بؤس قط؟ يقول: لا وعزتك ما مر بي بؤس قط. هي دي الحقيقة، هذه الحقيقة. العامة بيقولوا مثل صح حق، يقول لك اللي فات مات، فعلا اللي فات مات. أيامك يا ابن آدم 3، أي واحد أنا وأنتم أيامنا 3 مش 4، 3 فقط. يوم مضى وقد راح عليك، ما عدتش تعرف تجيبه. مضى اليوم بما فيه، عملت حسنات عملت سيئات، خلاص راح باللي انت عملته، ولا سبيل إلى استرداده مرة أخرى. ويوم يأتي، وده مش بتاعك، لأن ممكن ما تكونش من أهله، تكون مت، فده مش بتاعك. اللي عدى ليس لك، واللي جاي ليس لك. ويوم أنت تعيش فيه، وهذا ليس لك منه إلا النفس بس، لأن اللي فات من يومك زي اللي مضى قبل ذلك، واللي جاي من يومك ممكن ما تكملش، ممكن تموت. إذن على الحقيقة ما الذي تملكه أنت أيها الآدمي؟ النفس بس. النفس يدخل ما يطلعش، يطلع ما يدخلش. هذه هي الحياة. اللي مستطول حياته قوي والذي يؤمل يقول لك احنا لسه شباب والكلام ده هو وسأفعل السنة الجاية وبعد 10 سنين ويعمل لي خطة للشركات بتاعتي لمدة 15 سنة قدام، وتكون ورقته نزل خلاص كتب أنه سيموت، بس ناقص بس الوقت اللي الملك هيقبض روحه فيه، وهو عمال يخطط 10 سنين قدامه 15 سنة وما علم أنه في عداد الأموات. إذن أي بني آدم يسأل عن حياته يقول النفس فقط، هو النفس، لا تمتلك إلا النفس فقط.
بعد دقيقة من الآن، دقيقة من الآن مش بتاعتي، لأن ممكن يكون الأموال، والدقيقة التي مرت مش بتاعتي مرة، زي اليوم الذي مر. إذا ما أقصرها من حياة وما أهونها من حياة. لا، الأمر لا يستحق الواحد يطول أمله، لأن أكثر حاجة تغر الناس الأمل، ولأمنينهم للأمل الأماني أكثر حاجة تضعف الإنسان وتجعله ينسى نفسه وينسى ربه. في كتاب الرقاق للإمام البخاري برضه أورد حديث النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي عليه الصلاة والسلام رسم على الأرض مربعا. أنتم تخيلوا الرسم دي، مربع ارسم كأنه مرسوم على الأرض يعني. ومن جوه المربع النبي عليه الصلاة والسلام أخذ خط طويل قام طالع بره المربع، تمام؟ وحاول الخط اللي أنا خدته من جوه المربع ده وطلع بره المربع، حاول إن الخط ده من داخل المربع رسم خطوطا قصارا على يمين الخط الطويل وعلى شماله. أظن الصورة واضحة بالنسبة لكم، تمام؟ مربع، خط من داخل المربع ماشي هذا الخط الطويل لحد ما خرج من المربع، وداخل المربع حول هذا الخط خطوط قصيرة على اليمين وعلى الشمال. ثم قال له: هذا الإنسان اللي هو المربع أجله محيط به، خلاص هيروح فين من الموت؟ مش هيقدر يفر منه. ورد في بعض الأحاديث الضعيفة قال: مثل الإنسان والموت كمثل ثعلب دخل جحر. تعرف الثعلب الجحر بتاعه له 100 باب، تمام؟ طالبته الأرض بدين، ده مثل يعني ثعلب والأرض لها دين عند الثعلب ده. كلما دخل جحرا قالت له: ديني يا ثعلب. يهرب، ما مش عايز يسدد الدين، يطلع من الجحر ده ويهرب. طب هيروح فين؟ على جحر تاني. فكلما دخل جحر آخر تقول له: ديني يا ثعلب. مش عارف يطلع من الجحر هربان، هيدخل فين؟ برضه الجحر تاني. هيطلع الروح من الأرض فين بقى؟ ما فيش جناحين ويفضل عايش في الهواء. وطبعا ده مستحيل. أهو الموت مع البني آدم كده زي الأرض والثعلب، تمام؟ قال عليه الصلاة والسلام: هذا ابن آدم أجله محيط به، ده المربع. وأشار إلى الخط الطويل من داخل المربع الذي خرج إلى خارج المربع، قال: وهذا أمله. أدي ابن آدم المربع، أمله طلع فين؟ راح فين أمله؟ كتير. أمانيه رغباته تقريبا عايزة عمر نوح مرتين. آماله وأحلامه اللي بيحلم بيها وعايز ينفذها يعني محتاجة عمر نوح عليه السلام مرتين على الأقل. قال: هذا ابن آدم، وأشار إلى الخط قال: هذا أمله. ثم أشار إلى الخطوط القصيرة اللي حوالين الخط الطويل وقال: وهذه الأعراض كلما نجا من عرض نهشه الآخر. الأعراض المشاكل التي تمر بالإنسان في حياته، كلما نجا من عرض نهشه الآخر. أذكر إن في واحد كان في عمارة 10 أدوار، على السقالة بتاع العمارة مش عارف كان بيبحر ولا بيعمل إيه كده في القاهرة، وفي شارع عموم، في شارع رمسيس يعني. سقط من الدور العاشر على سيارة شايلة مراتب سفنج. حلو كده؟ ما ماتش، بس هي مراتب إيه؟ سفنج.
أول ما نزل زي الكورة نط، قام واقع تحت، كانت جاية عربية قامت واكلاه. يعني سقط الدور العاشر ما ماتش، ومات على بعد كم متر من الأرض؟ 2 متر من الأرض. ده العربية يعني قطرت امتار يعني حملتها، نط على المناطق السفنج، نط زي الكورة كده، وقع، أجت عربية سريعة قامت واخدة في سكتها. كذلك أي بني آدم نجا من مرض ينتظره مرض آخر، نجا من المرض ده هو تنتظره مصيبة أخرى. كما قال عليه الصلاة والسلام: وهذه الأعراض كلما نجا من عرض نهشه آخر. يبقى حياة قصيرة جدا، حقير، هي النفس على الحقيقة، حتى وإن مد للمرء في عمره، لكن هي النفس، لأنه ما يضمنش أبدا، ياخذ النفس يطلع، يدخل ما يطلعش، يطلع ما يدخلش إلى آخره. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. الصحابة لشفوف نظرهم ومعرفتهم بحقيقة الدنيا وحقيقة ما يذهبون إليه في الآخرة، كان لهم سؤال دارج. السؤال ده كثير جدا في الأحاديث. يقولون: يا رسول الله، ما أحب العمل إلى الله؟ يقول له كذا. يقول: ثم أي؟ يقول له كذا. يقول له: ثم أي؟ يقول له كذا. زي حديث ابن مسعود في الصحيحين، قال: أحب العمل إلى الله الصلاة على وقته. تمام؟ أول ما تشوف حرف الجر ده على، تعرف إنه مقدم الشيء وأعلاه على طول. الصلاة على وقتها يعني إيه؟ لأول وقتها. وقد ورد هذا اللفظ لأول وقتها في طريق من طرق الحديث. الصلاة على وقتها، فعلى تفيد استعلاء، تكون أنت فوق، ما فيش فوق حاجة. تمام؟ ما كما قال تبارك وتعالى: الرحمن على العرش استوى. استوى على سوق، ركبت على الدابة. أي على تفيد العلو على طول. الصلاة على وقتها. قال: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قال: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. أنت عارف لو فضل يقول له ثم أي، هيقول له ثم أي، ثم أي، كل ما يقول ثم أي هيقول له عمل. طب ليه كانوا بيسألوا السؤال ده؟ لأن التاجر الماهر عمره ما يروح لمكسب قليل في البضاعة إلا بسبب. يعني مثلا البضاعة، عندي بضاعة 1000 ريال يكسبوا 100 ريال. هل هناك عاقل عارف يعني ايه دراسة جدوى يروح يشتري بضاعة 1000 ريال تكسب 30 وهو قادر على انه يجيب البضاعة 1000 ريال تكسب 100؟ مفيش بني آدم يعمل كده إلا لعلم. كأن يقول لك مثلا ايه؟ يقول لك البضاعة اللي بتكسب 100 فيها مجازفة، إنما البضاعة اللي بتكسب 30 مأمونة. ده اللي خلاه ينزل من المكسب الأعلى للأقل، عنده علم. لكن ما فيش علم، افترض إن ما فيش علم، هل هناك عاقل يمكن البضاعة اللي هي 1000 يكسب 100 يسيب البضاعة دي المأمونة اللي ما فيش إطلاقا فيها أي مشاكل ومبذولة ويقدر ياخدها وياخد بضاعة تكسب 30؟ ما فيش عاقل يعملها أبدا. الصحابة كده يقول لك: ما هو الأعمال إلى الله عز وجل كثير، الثواب كثير، لكن في عمل تكسب 100 حسنة، وعمل تكسب 50، وعمل تكسب 30، وعمل تكسب 700 و7000 و100,000. فأنا عايز أعرف الأحب إلى الله إيه عشان أروح أعمله، بدل ما أعمل أي عمل وأكتشف في النهاية إن الثواب بتاعه قليل. تمام؟ عشان كده كانوا بيسألوا، وعارفين إن القصة قصة موازين. يقول لك ليه يسأل ثم أي؟ قال لك: ما احتمال أعجز عن هذا الأحب إلى الله، أخذ اللي بعده، وإذا عجزت عن اللي بعده أخذ اللي بعده،
وهكذا. إذا كان سؤاله الكثير، حتى أنا فكرت مرة أجمع كل الأحاديث الصحيحة التي وردت في السنة اللي هي بهذا المثل: ما أحب الأعمال إلى الله، وأجمع كل الأحاديث دي وأعمل فيها كتاب وأهديه للمسلمين لمن أراد أن يتقرب إلى الله بأكثر الأعمال محبة لله تبارك وتعالى. أنت ادخل على الأحاديث، على فهارس الأحاديث، اللي عنده ند، اللي عنده فهارس أحاديث موسوعات علمية وبتاع، يبحث كده أحب الأعمال إلى الله، كلمة أحب أو إن أحب، تمام؟ يكشف في الحرفين دول، هيطلع له شوية أعمال ضخمة كده ممتازة. كان الصحابة إنما يسألون عن ذلك لأنهم يعلمون أن الأحب أكثر ثمرة عند الله تبارك وتعالى وجزاه أعلى عند الله عز وجل. فنأتي بقى على الحديث اللي افتتحنا به الكلام: نعمتان مغبون فيهما. مغبون خسران. خسران مش لازم كلمة خسران يعني يعمل معصية، لا، ممكن يعمل طاعة ويبقى خسران. طب ازاي؟ بالله أنا لسه قايل دلوقتي أحب الأعمال إلى الله، عمل أقل وكان ممكن يعمل أكثر. الحاجة الثانية زي ما بعض الناس بيحسبها، وديكم حكاية حدثت معي يتضح بها المقال. كان في أحد الناس أغنياء رجاني مرة، قال والله أنا عندي زكاة ومش عارف أوديها فين، أو خايف أوديها غير مستحقها، فممكن تمر عليا تاخذ مني، عندي أموال زكاة توزعها في الفقراء. قلت له ماشي. فكنت أمر عليه عندما يراني يتهلل وشه كده وبتاع، باخذ منه الزكاة، خلاص انتهى من دماغه، وأنا المسؤولية بقت عليا أوديها فين. لحد ما من كتر ما أنا بروح له ويبدو إنه يعني بيدفع على طول كل شهر، ما أعرفش والله أعلم، السيولة كانت قليلة عنه أو إنه هو بيدفع كل شهر بانتظام. المهم بدأ يقابلني في الشهور الأخيرة، مش المقابلة إياها، بيكلع وشه ساعات كده، تمام؟ فأنا أسأل نفسي سؤال: طب هو متغير ليه؟ أنا ما بشحتش منه ولا باخد فلوس ليه؟ هو عارف أنا بوديها فين، لأن أنا قلت له هوديها في المكان الفلاني والفلاني. لحد ما فتحته قلت له: أنا ملاحظ إن وشك متغير. قال لي: استهزأ بالله، لا إله إلا الله، أنا بقالي مدة بخسر. أنا قلت له: بتخسر وبتدفع زكاة ليه؟ هل بتخسر يعني الخسران اللي هو يوديك تحت خالص بحيث لا تجب عليك الزكاة؟ قال لي: لا طبعا. وأنا عارف إنه لا طبعا، و60 لا، ده راجل مش عارف ملايين، حتى لو خسر ما كسبش ولا درهم عليه الزكاة في حقه يعني. لكن أنا برضه باخد ودي معاه في الكلام. قال: أنا بخسر وبتاع الكلام ده. قلت له: خلاص إذا كان الزكاة تقيلة عليك خلاص أنا لا أزكي. قال لي: لا، بلا أي ترتيب قابلني أخوه، تمام؟ ويقدر بيننا الكلام وبتاع. قال له: يا أخو فلان سبحان الله يعني خسران بتاع، نسأل الله إن هو عز وجل يجبره كسر وبتاع الكلام. ضحك. قلت له: بتضحك ليه؟ قال لي: خسران عنده معناه إن أنا كنت بكسب في السنة 100، بقيت بكسب 70 بس. فهو بيعتبر ال 30 اللي ما جوش خسارة. إيه الصورة دي إلى الطاعات؟ عند أهل الطاعات اللي ما ياخدش 100 ياخد 70 يبقى خسران. إيه رأيك؟ لما تقلبها في الطاعات تعرف إنه خسران. ممكن يخسر في الطاعة ما ياخدش الدرجة النهائية فيه، خسران. ممكن يسكت ما يعملش أي حاجة، ما يعملش ذنوب، لكن يدخل تحت طائفة